سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير. عندي هنا واحد كيلو الا ربع ديال البلبوله، ها هي راه رقيتها مزيان. وعندي هنا واحد نص زلافه باش غادي نقرصها. غادي نصاوب ان شاء الله اليوم الحريشات ديال البلبوله، ما كاينش الضرب فيهاش البلبوله ديال الشعير. عندي هنا واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة والمعلقه كبيرة ديال السكر، سكر سنيده. عندي هنا واحد المعلقة كبيرة ديال الخميره سواء المعجونه سواء هذه. وهنايا عندي الزيتون كحل، الزعتر، السلمية، هذه باش غادي نسم الحريشات ديالي، حيت غنقسم هاد الخليط. النص غندير فيه الزيتون والزعتر والسلميه، والنص غادي نخليه عادي هكاك خاوي بوحدو بحال شكل خبيزات وصافي. غنديرو خبزه وحده وصافي، باش اللي بغاها هكا اللي بغا هكا. ولكن هادو ديال الزعتر والزيتون وداكشي كيجيو واعرين. واخا كنمشي نغسلها دابا، هاد البوله نمشي نغسلها، واخا نقيتها هي غسلتها، تغسلها بماء بارد ما عادي. وواحد الحاجة البنات، احسن حاجة كاع الا بغيتي تعبروا على هاد القضية زعما باش تجيكم معلكه كتجي زوينة، غسليها نقيها وتغسليها وتفزقيها وتخليها حتى تبغي تخدمي بها، عاد ديري لا هذاك القوام ديالها كامل، عاد ديك الساعة خدمي بها. شحال ما كتكون رطبه شحال ما كتكون مزيان. دابا هنا حيت انا ما رقدتهاش من قبل، درت لها الماء طايب، غادي دابا نحركها مزيان وغنجيب السلوفر غادي نغطيها به، نخليها واحد المدة ديال 30 دقيقة باش ترطب ليا مزيان. عاد ديك الساعة نجي نضيف لها الخميره ديالي والسكر والملحه. وواحد حاجة ما ذكرتهاش لكم، جوج معالق ديال الزيت البلدية، وواحد جوج معالق ديال الطحين، طحين الفرص العادي، باش نجمعوها. ما خصها تجي العجينة، خصها تجي مجموعة. هي من بعد ما مرت 30 دقيقة انا دابا غادي نحل عليها وغادي نضيف عليها داك القوام ديالي، الخميره. ها هي الشي هي شربت داك الماء كامل. ولكن كما قلت لكم احسن حاجة ترقدوها بحال دابا تصاوبي الحريش في العشية، رقديها في الصباح. هو داك الطحين اللي نسيت قبيلة ما ذكرتوش لكم، هذا الطحين باش كيخلي البلبول ديالنا تجمع، باش تجي دايرة ما تجيش مفرتته، باش تجي العجينة ديالنا مجموعة زعما، فهمتوني؟ حتى نتمنى الشرح يكون واضح. ها هي غادي نزيد واحد جوج معالق زيت البلدية حتى هما ما ذكرتهمش. صافي دابا غادي ندير دوك جوج معالق زيت البلدية، وهما غادي نديرهم كيعطي واحد النسمه زوينة للحريشات ديالنا، كيجيو زوينين. المهم اختياري، كانت عندك ديريها، ما كايناش ما ديريهاش، راه حتى زيت البلدية راه وصلت فين بغات، الله المستعان وصافي. عندي هنا واحد المعلقة كبيرة ديال السنيده، ها هي. قبل ما نذكر هاد، قبل ما نضيف زعما سنيده وقبل ما نكمل الطريقة، بغيت نقول لكم واحد الحاجة. هي هاد الورقة هادي، هاد المنشور راه المنظمة الصحة العالمية قالت لك اسيدي بقاو يضيفوا الحشرات للتغذيه ديالنا والمواد الغذائية اللي كناكلو. المهم جميع المواد الغذائية اللي كتلقى فيهم هاد الرموز اللي غنكتب لكم دابا هنايا راه فيهم الحشرات. ملي تكونوا كتقراو التاريخ وهكا المكونات، شوفوا واش ياك ما كاينين هاد الرموز هادو. انا غادي نكتبهم لكم اكثر باش يبان لكم اكثر. ها هما راه هما هادو، هما E 120 الرمز الاول، الثاني E 904. المهم انا قلتها لكم حيت الصحة راه شي حاجة غالية باش تردوا بالكم وصافي، ومن دل على الخير كفاعله. نرجعوا للحريشه ديالنا. دابا ها هي معلقه ديال الملحة وضفت معلقه ديال السكر، وغندير واحد المعلقة ديال الخميره حتى هي المعجونه ولا الاخرى حبيبات على حسب شنو اللي عندك. صافي دابا غنحرك المكونات مزيان. صافي وخصها تجيك العجينة متماسكة، هذاك الشيء باش مزيان الواحد يرجع للطبيعة ويرجع للماكله التقليدية ديالنا الصحية، فهمتيني؟ ونبعدوا الله ياخذ فيهم الحق، هادشي اللي كيبغيو يديروا. صافي دابا غنخلط مزيان العجينة ديالنا، نخلطها مزيان. دابا نخلطها بيديا، بيدي احسن، دول صحيين، شي حاجة زوينة. جوج ديما هكا الفطور فرنا ان شاء الله للسحور، زعما يديو معاك النهار كامل الا تسحرتي بهم، كيجيو زوينين. شي حاجة اللي هي ديالنا. انا غادي نمشي دابا نشلل يديا. ها هي جبت هذه باش نقسم العجينة ديالي، نقسم على النص. هاد النص غنغطيه ونخليه، وهاد النص غنضيف عليه هاد المكونات. عندي هنا راه ذكرتو لكم، نعاود نذكرو لكم. عندي هنا الزيتون، عندي الزعتر، عندي السلمية. غادي نخلط مزيان تتجي هادي لذيذة. حاولوا تقطع مزيان الزيتون، انا غير حيت ليه العظم نحطو. ممكن تقطعوا شوية بشوية، انا كيبغي هكا كيجيو الطرف باينين. صافي دابا غادي نجيب السلوفان ونغطيهم ونخليهم واحد ربع ساعة اخرى. صافي هو السلوفان نديرو هادي. المهم غنعاودوها ركز معايا السلوفان، انا غادي حتى هي غادي ندير عليها المهم ترجع لكم. صافي واحد قسمين ولا قسمين كاع، صافي ونرجع معاكم. واحد الحاجة البنات، خص المقله تكون سخونة مزيان، تكون سخونة، تكون العافية مجهده وتكون سخونة مزيان. عاد ديك الساعة ملي تبقاو تحطوا الحرشه ديالكم تهبطوا العافية شوية، تنقصوها شوية وتبقاي طيبيها، تخليها حتى تنشف وتعاودي تقلبيها. الطياب ديالها بحال الحرشه الاخرى العادية ديال، ولكن هذه خص المقله تكون سخونة مزيان. غير جربوهم ان شاء الله ما غاتندموش، راه كيجيو زوينين وهكا تسحري بهم وواعرين مع كاس تاي ولا العصير ولا على حسب، ولا كاس الحليب على حسب شنو عندك، راه تيجيو زوينين ولا في الفطور، وشي حاجة صحية وشي حاجة زوينة. يلا تبقاو على خير وبسلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تبقاو على خير، السلام عليكم. ممكن ديري فيها الزبدة، ممكن ديري فيها العسل، الشوكولات، اي حاجة بغيتيها ديريها فيه ديريها فيه. زوينة البنات، زوينين.